من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حاده ماشي هي هذيك في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض ديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه، الكحه، ضيق في التنفس، حتى بالنسبه للناس اللي عندهم المناعه ديالهم ضعيفه بزاف، ما عليك اختي غير بهاد الوصفه. وان شاء الله بغيتكم كاملين توصلوا هاد الفيديو هذا لاكبر واكثر عدد من اللايكات باش يوصل بزاف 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 ديال الناس، ولينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. وكنقول لكم دابا خليوكم مع الفيديو كامل من الاول حتى الاخير هكا باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غادي نبداو الوصفه ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول مكون اللي غادي نحتاج في هذه الوصفه هذه اللي هي كيف ما كتلاحظوا اللويزه. فاللويزه غنيه عن التعريف. انا غادي نبحث ونعرف الاسماء ديالها الاخرى اللي في الدول العربيه او لا بالونغلي ولا بالفرنسي، وغادي نخليها لكم هنايا في صندوق الوصف او لا في الفيديو. غادي نكتب لكم الاسماء ديال هاد اللويزه هذه. حنايا بالنسبه لينا كنقولوا لها اللويزه، فهذا هو الشكل ديالها. فكتكون ميبسه كيف ما كتشوفوا، يعني كتكون يابسه ماشي طريه. فاللويزه زوينه بزاف، كنستعملوها حنايا، كنعطيوها للوليدات الصغار اللي ما كيبغيوش ينعسوا، اللي كتجيهم حمى. فهاد اللويزه هذه كتهدن الاعصاب وكتهدئهم ايضا. وفي هذه الوصفه هذه المفعول ديالها رائع رائع رائع. المفعول ديال هاد اللويزه هذه انها كتخلصنا من السعال، كتحيد لينا الالم اللي كيكون عندنا في الصدر ديالنا، ضيق في التنفس، كتعطينا جهاز المناعه، كتقويه لينا، كتحيد لينا الحمى، الحراره، يعني ارتفاع الناس اللي عندهم ارتفاع في درجه الحراره فكتهبط لهم الحراره ديالهم، وكتهدئ لينا النفس ديالنا، كتخلي يعني لا عندنا شي زكام، لا عندنا عطس، الم الراس، الم في الجسم كامل. فهاد الوصفه هذه او هاد اللويزه في هاد المشروب هذا فغادي تعطينا واحد النتيجه رائعه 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 رائعه. ودابا كيف ما كتلاحظوا غادي نبداو الوصفه على بركه الله. غادي ناخذ هنايا واحد الكميه ديال اللويزه، ماشي بزاف بطبيعه الحال. انا هنايا غير حطيت لكم هذه الكميه هذه، راه كنديروا غير كميه صغيره وكتعطينا نتيجه اللي هي مضاعفه. مباشره غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه كيف ما كتلاحظوا، وغادي ناخذ هنايا واحد الكميه من اللويزه. كيف ما قلت لكم ما غاديش نديرو بزاف، غادي ناخذ غير واحد الكميه فقط على هذا القياس هذا. وغادي نضيف الماء، واحد الكميه تقريبا كاس كبير اولا كاس متوسط، نص كاس كبير اولا كاس متوسط كامل. دابا مباشره غادي ناخذ هاد اللويزه هادي وغادي نديرها فوق نار تكون متوسطه، ما تكونش مهيله وما تكونش مجهده حتى هي. بعد غادي نرجع لكم تتمه الوصفه. هنايا غادي ناخذ كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا الليمون اولا الحامض. فالليمون اولا الحامض كنحضروا معكم بزاف هاد الوصفات حيت نتيجته رائعه، وكيصفي لنا الدم ديالنا، كيصفي لنا الدم ديالنا من السموم. وكيف ما كنعرفوا ان الليمون فهو غني عن التعريف ونتيجته خطيره خطيره، نتيجته هائله للجسم ديالنا، غير الناس ما كيعرفوش الفوائد ديالو. ففيه واحد الماده اللي كيف ما قلت لكم كتحيد لينا السموم من الجسم. غير في الصباح الا فقنا ودرنا واحد الكاس ديال الماء دافي اولا ساخن واحد شويه وكنديروا واحد نصف ليمونه هكا معصره في الماء وكنشربوها، فعنده فائده كبيره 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 للجسم ديالنا. حتى الوجه ديالكم ما كيبقاش فيه يعني هكا نمش ولا كلف، وداكشي كيصفي لينا الوجه ديالنا وكيصفي لينا الدد ديالنا من الداخل. فالليمون عنده كيف ما قلت لكم فوائد زوينه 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 للجسم ديالنا. كيف ما كنعرفوا دابا كيف ما قلت لكم عندنا هنايا الليمون الاخضر والليمون الاصفر. فاذا توفر عندكم هذا الليمون الاخضر كيف ما قلت كنقول لكم انه عنده واحد الجهد في الجسم ديالنا،
كيساعدنا اكثر في هذه الوصفه، كيعطينا نتيجه اكثر. الا كان متوفر فديروه، الا ما كانش متوفر بطبيعه الحال غادي نستعملوا هذا الليمون الاصفر حتى هو نتيجته رائعه. صافي هنا كيف ما قلت لكم غادي ناخذوا هذا الليمون هذا اولا الحامض، غادي ناخذوا منه واحد النصف ليمونه. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هنا غادي نزولوا هاد البذور، وغادي ناخذوا القلب ديال هاد الليمون هذا. فهنا الا طاحوا شي عظيمات فغادي نزولوهم من بعد. المهم حنايا عندنا الغرض اننا نحيدوا هاد القلب ديال هاد الليمونه او الحامضه. ما كتلاحظوا هنايا زولت ليها هذوك البذور ديالها. هنايا كيف ما كتلاحظوا المحلول ديالي ها هو غلا ليا. دابا ما عندي غير نطفي عليه مباشره المحلول ديالنا، فكنضيفوه وكنكونوا محيدين منه المكونات. هنا كيف ما كتلاحظوا راه مازال ساخن، ومباشره ملي كنضيفوه فوق هاد الحامض هذا، مباشره ملي كنضيفوه ضروري ما نضيفوا هاد المكونات اللي غادي نوريكم دابا. المكون اللي غادي نضيف اللي هو القرنفل اولا المسمار، فهو غني عن التعريف ومعروف بالنتيجه ديالو اللي غادي نحصلوا عليها بالنسبه للناس كيف ما قلت لكم اللي كيعانيو من الاعراض اللي ذكرت لكم، اعراض اللي كتجينا بكثره في هاد الوقيته هادي. فبزاف الناس كيعانيو من هاد المشاكل ديال السعال وديال الالم الصدر وضيق في التنفس وارتفاع درجات الحراره والالم اللي كتكون في الجسم ديالنا كامل. وهنايا بالنسبه للناس ايضا اللي عندهم جهاز المناعه ديالهم يعني ضعيف بزاف، فهاد الوصفه هذه كتقوي عفوا لهم جهاز المناعه وكتنقي ايضا الجسم ديالنا. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا غادي نوضع هنايا القرنفل اولا المسمار. بطبيعه الحال ما غاديش نوضعو على هذا الشكل هذا، يعني ما غاديش نوضعو هو هكا ما مدقوقش اولا ما مطحونش. غادي نوضع واحد الكميه اللي يكون مطحون فيها. كتلاحظوا معايا القرنفل اولا المسمار هنايا عندي مطحون كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذوا فقط راس ملعقه، ما غاديش نقويو، غادي ناخذوا راس ملعقه كنضيفوها هكا كنحركو. هنايا كما قلت لكم المحلول ديالنا فهو سخون، ضروري هاد المكونات ما نضيفوهم والمحلول ديالنا سخون. المكون الثاني اللي غادي نوضع في هاد الوصفه هذه كيف ما كتلاحظوا اللي هي القرفه اولا الدارسين، فهي معروفه بالقرفه اولا الدارسين في الدول العربيه. هنا غادي نحتاجوا واحد الكميه من القرفه. هنايا بالنسبه للناس اللي عندهم هاد القرفه اعواد فيضيفوا منها تقريبا قد هكا. وكيف ما كنقول لكم المحلول يكون ساخن. وبالنسبه للناس اللي ما متوفرش عندهم هاد القرفه فغادي نوضعوا قرفه مدقوقه اولا مطحونه، غادي نوضعوا منها واحد الكميه. هنايا كنفضل هاد القرفه مطحونه حيت كتعطينا نتيجه احسن. وبالنسبه للقرفه فحتى هي كنوضعوا منها غير واحد الكميه اللي هي بسيطه اولا قليله فحال القرنفل، ما كنوضعوش كميه اللي هي كثيره. وكنخلطوا بطبيعه الحال هاد المكونات. كيف ما قلت لكم المحلول ديالنا خصو يكون ساخن باش نديروه. صافي كنخلطوا مزيان مباشره. هنايا انا غير حيت كنسجل الوصفه باش بقيت فيها هاد المده، يعني كنوريكم المكون وكنشرح لكم. اما نتوما تكونوا حاطين المكونات، يعني ملي كيسخن لكم
داك المحلول، فكتكبوه مباشره وكتوضعوا المكونات وكتمشيو للمكان ديالكم اولا البلايصه ديالكم اللي كتنعسوا فيها اولا الفراش ديالكم ديال النوم. كتمشيو مباشره وكتاخذوا هذا المحلول هذا. بالنسبه لهذا المحلول كيفيه الاستعمال ديالو فهي جد سهله وبسيطه كيف ما كنقول لكم دائما، حيت المكونات اللي وضعنا في هذا الخليط مكونات طبيعيه، مكونات اللي كتخلصنا من المشاكل اللي كاينين في هذه الفتره هذه. ما نقولش لكم النتيجه اللي غادي تحصلوا عليها، غادي تحسوا ملي غادي تشربوه، يعني غادي تحسوا بالجسم ديالكم فيه واحد التعرق. وهذا الشيء راه عادي، حيت ضروري تنقول لكم ملي تكونوا غادي تستعملوا هذا المحلول هذا خاصكم تكونوا يعني في الفراش ديالكم هكا ومغطين، حيت ملي كتحسوا بداك التعرق فديك الساعه الوصفه فهي كتخدم لكم وكتعطي نتيجه مضاعفه. هنا بالنسبه للوصفه ديالي كيف ما قلت لكم غادي تمشيو للفراش ديالكم وغادي تغطاو بطبيعه الحال وغادي تشربوا هذا الكاس هذا اللي حضرت معاكم وغادي تبقاو مغطيين. فما تنوضوش، حاولوا انكم تكونوا ساليتوا الشغل ديالكم كامل وفي الليل بطبيعه الحال. هذه الوصفه كنشربوها كنستعملوها في الليل، ما كنستعملوهاش بالنهار حيت ما كتعطيش نتيجه وما كتخدمش معنا. يعني كنستعملوها بالليل كنشربوها وكنتغطاو وندفاو مزيان وكنبقاو نتفرجوا اولا كنديروا شي حاجه. المهم ديك الساعه نتوما حتى يديكم نعاس على خاطركم. صافي، هذه هي الوصفه، هي جد سهله وبسيطه وكتعطينا نتائج رائعه كيف ما قلت لكم. فكتبدا المفعول ديالها من اليوم الاول حتى ل3 ايام كحد اقصى، وان شاء الله تنجح معكم وتستافدوا من هذا الفيديو. وكنتمنى انكم تبارطاجيوه باش كلشي يستافد. ديروا لي لايك باش هكا تعمل فائده على الجميع.